المشاهدين الكرام، عاجل عاجل وخطير من مدينة الدار البيضاء، انهيار منزل في هذه اللحظات بمنطقة درب السلطان. كتشاهدوا معنا استنفار أمني كبير ديال العناصر الأمنية، رجال الأمن الكل متواجد. هذا المنزل هذا اللي طاح في هذه اللحظات، شوفوا معنا جوج محلات، المحل الأول والمحل الثاني. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله صراحة هاد الأماكن هادو ديال درب السلطان اللي صبحوا آيلين للسقوط لحظة بعد لحظة. كتبان لك دار كتهود كل نهار، كل مدة كنسمعوا بأن منزل هبط هنا في منطقة درب السلطان. شوف معنا السلطات المحلية دايرين واحد الحاجز وحابسين هاد الشارع، هاد المنزل هذا اللي طاح. واحد يعني كتشوفوا معنا في هذه اللحظات، يعني هذا هو المنزل اللي راب منطقة درب السلطان. لا حول ولا قوة إلا بالله. كتشاهدوا معنا استنفار أمني كبير كيف قلنا لكم. راه هنا كاينين جوج محلات، المحل الأول والمحل الثاني، وعاد باش الفوق ديالو كتشوفوا راه كان خاوي الحمد لله، ما كانت شي حاجة اللي هي فيها الناس او كذا. فاكيد اليوم كنشوفوا يوم على يوم بان منطقة درب السلطان المنازل ديالها صبحوا كيهبطوا في هاد الشتاء هادي، خصوصا في هاد الشتاء هادي المنازل كيهبطوا. شوفوا معنا راه استنفار امني كبير كيف قلنا لكم هنا غير مسبق هنا في منطقة درب السلطان. وكتعرفوا هاد الدار هادي اللي جات بالشارع رئيسي هنا في منطقة درب السلطان، استنفار امني والناس تخلعوا وخرجوا في هاد اللحظات، لان نشوفوا دار اخرى حتى هي حداها لاصقه فيها. يعني هنا لابد من واحد التدابير تكون على هاد المنازل هادو اللي آيلين للسقوط، يديروا وتيرة، يعني تسريع واحد الوتيره لهاد المنازل هادو اللي آيلين للسقوط باش ما توقعوش في واحد الكارثة اخرى ومشكل اخر اللي يمكن له يوقع فيه الانسان. فهنا اليوم من منطقة درب السلطان، هذا محل في هاد الدار هذه اللي رابت، وهذا محل اخر حتى هو في هاد الدار هذه اللي رابت. زريقه، اش كيبان لك في هادشي؟ اش كيبان لك درب السلطان اخويا؟ هنا ويا والسوق اليوم تكون السبت عامر الحمد لله، بدا ما كانتش كارثة والحمد لله. ودرب السلطان ولا كنشوفوا الديور. السلام عليكم، هودت مع الشتا. واش غادي نقول لك، راه لا حول ولا قوة إلا بالله. إذن هذه هي المنزل اللي راب منطقة درب السلطان، استنفار أمني كبير ديال العناصر الأمنية، الناس، السلطة، قوات المساعدة، الكل متواجد هنايا بعين المكان، رجال الأمن الوطني فالكل متواجد. فتحية وتقدير لهم على المجهودات ديالهم اللي كيبذلوها وكيسهروا. كذلك اليوم فور الإشعار ديالهم بالتلقي بهذا الخبر هذا ديال المنزل، فسارعوا على وجه السرعة، داروا des barrières، كتشوفوا معنا les barrières داروهم، حبسوا هاد الزنقة، ممنوع شي واحد يدوز من هاد الزنقة. أكيد هادشي ما كيفرحش في منطقة درب السلطان صراحة. الشتاء يوم على يوم، أيام على أيام، ما الشتاء اللي كاينة هذوك المنازل أي السقوط في أي لحظة طيح. أنا من المفروض على هاد المنازل بعد ما يتم الإخراج ديالهم تريب الدار، يجيبوا الحديد المسائل يكاليو يهبطوا الدار، لأن صراحة بحال ما كان دير شي واحد من هنا من هاد البلاصة هادي، من جيت هاد القهوة، من هاد la terrasse ديال هاد القهوة، وداز من هنا وطاحت عليه الدار هادي، غادي تفقدوا أرواح. لا حول ولا قوة إلا بالله. إذا مشاهدينا، غادي نختموا معكم هذا المباشر هذا، ونرجعوا لكم مباشر آخر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.